السلام عليكم. عيتما دي ستما ديغ دا الصدغ تصور غير فويا دارنا يجرانا يا دار وسان. بالنسبة لبنادم دا غيدان اريد تاسي تصورين يوسي تصوران ويصفحان. المهم يدو يسير ستيتي يخلي لي جروب نايت الخليج يسير ستيتي بزاف لي جروب. راسيتي كاع الارقام ينايا كنت الارقام الاعداء الناس. المهم والله اعلم اذا تدو يسير يوسي تصويران يسير تصورن بزاف نترباتي للمغرب. المهم يمشي ضد زرامكم يجران بارطاجان بزاف مدن لا نغوري الادله لا نغوري بنادم الدخ يسيديوز ناري يركم يعني لا غوري كل شيء اسد غزريغ بزاف الحوايج يعني هي يضغ القضيه نا يجران وفي المهم وفي باللي بزاف نمتن لا حول ولا قوه الا بالله مش داس نتجاوب بزاف في ستيغ لا اله الا الله. يعني انا بنادم تجدو داشيني لاش ما حنان بنايا دي التسينه تسيرتينا لاجل الشهره او ديشي غا الشهره متى الشهره دغيا ما غير في السوال متى الشهره اي دغيا الجزاء نيان بنادم يتبدان المحتاجين يبدد الفقراء دغيا الجزاء نز او تريد الشهره دو تسير غير يدا السير غنك ياك كاين تلاغوري الجرأة ياك بوجه مكشوف غدا عاون الفقراء ورتسين مكني ماخ دي غدا داونيني غماخ اشكون كين حنان بان اسم مستعار نكين سو كاينه سمينو تربات المنطقه المدنيه. المهم سمحتي دا سوا غدا يدي تدون بزاف مطامون مشي دغيا تربات نورني فايديه سوق 1994 ورسين غميان با يدا يوشا الله واعلم ما يلا خاطر غد بلا با تغي في النغمان نختي اللي نتمارا يعني نعيش الفقر نعيش بزاف الحوايج لحياتنا صدي زير نتاع دير دا الصدغه دا منين ميتي حنان بنات دارنا ميتيني نتنتقد ميتيني ميوليوني خان دير دا داونيني حنان بنا ما غلي دا تدو دا تزير كان يا اختشا غنتشا الفقير تبديس دير دا داونيني غسا ماخ حنان بنا نادي تربى ما نسخاطر ما نسيني غمان وتي اللي درت كتمران الدنيا تفدا دي تسقيطر نكدا يتمانو. المهم ما يضغط اريد داكم كل شيء ميتينا ولكن يتسنم دايما رضني العقول نسن دا اهينا حنان بنا داك السيرنا نخولو هاد يوسين تصاور سير سنتيني لي جروب افاد دمي افاد من بعد الطشهر ما ديانا الطشهر مي معنى يني داك الشهره معنى ميتيا انا تفهم غنكون كاينه عن الشهره ميتيا زري غايتي تخص دو تسكري غير دو يا ديال ديوني ويدا غايتيني ناريخ الشهره ادي دو خص ادي طراد غارين ونكين اري تعاون المحتاجين اري سني تتر اني كاينه ودغيسو الغدا تيتينيا قاد فغ ودينا هي لا المسكين دينا هي لا بنادم يا اخيا قاد فغ قاد اسعون قاد ديال غير في ستر غدا كوج على ربي سوسي ختا خنشيد كختا دارت استدارت كختا ما زيرت سو الغدا تيتينيا حنان بان سو كاينه بلا حنان بان دي طما اسم اتوجاي الفيسبوك سو كاينه سو لداتي تيني تعاودتيني اردم متخ ما هي لا المسكين ما حد سو الغفل لا نوكل قاده سي غاو تخنشي تطغيفس تدارت استدارت ما زيرت لا نيك دايا لا ماشي زاتي ماشي دغيديه غربات المهم مهني مطون ري خصها داس نسفهم غير مدندا نيران مرادين تولوت ولا ميدي السر كان على حساب شخصي غند الحمد لله تريدي تسار تاع الدوديان وريدي السار نت الحساب الدوديان ونهي نسكر غاسيا غندق وقت سكا غنتطرقت دي دو ادي واجهني كاين ادي عرقه دوري سندم من السنه ولا سندم الايتمان ولا ميتريتا دي تغيرت متنتيسن تغيرت العائله يسوري دحشو ما يصلح الانسانيه اراش نتيني ما غالي غير لا الجفاف يتميزار نغور السينما اللي غير الجفاف يتميزار صلحي قد الحسد الغيره تنهلت نقول دايا غير نهال انا ما يدا غنا يدا فدا دي دويان ديسنا اداكيني حنان بهنا
ترى غير الشهرة ادو دا ودي غير السيارة يدا السيارة غنكين زري غاك الشهرة عاون غاك نكين دي غيتسوقن يا طنين خصها دود السيارة غدود عاونتها حشومه والله الا بزاف بزاف تسن شحال من ترقام تسن شحال يدا يتغير الجزائر خصني سيدي يتغير الجزاء يا بنادم يدي بدان هادي يعاون المحتاجين يعاون الفقراء يسيد يتغير الجزاء الناس غير نياتي مشي دا يدغدا السيار غي خا سكوا سكا قاد اد ورسالنا تيني مقمود دغيا دا يسوى الغيف المسكين دون كرغيف سترغيا اي تغمرين يا اثنين ماشي مشكل اوريه لعيب ورتيجي او دغيسو الغدا تيتيني بنادم يحتاج جان بنادم يا خيا يجي المسكين قد غير سيختا خنشي تسقب بختا دارت تمازير تسمازير افدا دي تدون يتسني قيمان بلا الهم يتسني مرضني العقول الدون دا تضيعني بنادم دا الخير دانا يسيا او دي خصها دو يدا السياره تاين السياره غنكين السياره تايدا السياره دا ينكين افدا دي دويان دي سنا دايني الحقه والكلام شمينا جدا تسيت تصويرا مع الشق نكدو دا سيخ تصويرا وتنير غما سنيت الخليج اعداء الوطن يسعى الشقه هاد كل شيء اللي غوري سيد دلائل تورد فيغ غادي نيغ عاوناتي ورد فيغ غادي نيغ ارتنا ارت وجه النيدا الملك راستيني غدو دا نسوق ما توضغي تشواه انت شرتي المغرب يلي يقرب الخليج ما غير القانون والسنه ماديه القانون افدا دا سيغ 100 السكر غينا في التشهر متغالي تنم ما يدغنا اليوتيوب تغال مزيد سنين معنا مرات تستافد غير الشهره اتاود القناه اليوتيوب دغنا تيني ما توريتينو تربت تيدي ساول هنايا احانا بان يسد ممكن تسكر القناه اليوتيوب غير فيس من غاس مشى مديسي الله الرزق الله يسهل دو سكرتي ماشي مشكل معنا تحشومه والله الا حشومه دا سوق غدا تينا يرجع تينا دا تغما غيني معنا يسد بنادم كل سكر الخير يسد مشي دغيا يستاهل يتميزرنا يعني حشومه والله الا حشومه دا سوق دا تدوخ سلاباج نتمناضين نيتعطى دا نتفق واهلي نتركان إننا ماشي مشكل يعني لا غرس الحق ديالي ولكن التعيق ملا اخر مره دا وانت تيني اخر مره هاتي دا القانون اخر مره هذا فخيان يعني يوسي تصويران بلا الاذنين ارتيتي تقهلي لي جروب اخر مره اتاو دغيو في غنشانيان يوسي السكريا الفيسبوك سيس من حنان بان هي التصويره دغيرو نفس الصوره دغنا يغي الفيسبوك وفي غندير خيريه اثنين يوسي دغي السكريا يا الكونت سيس من حنان بان هي التصويره ما يترمن تولوم اتحشومات اللهم ينادى المنكر سحيس بيد ماني سحيس بيد يتماي سحيس بيد خالتينك سحيس بيد عتيني اتحشوما اللهم ينادى المنكر مشيت الخارجه وانا مشيت الخارجه يدهني الخليج يتشواه نصو مع المرأة المغربية تزرم كل شيء تسلمي كل شيء ايدا هني غرب ديران كيت الخارج على راسنا وعينينا ايت الخارجة فلاني غفاو نغيتني يا الله عمر ليهم الدار كل شيء يكون معناتها غير يات الفئه تمزن دوك السمرنا يدخ كل شيء دا سوا غير كل شيء يات الفئه دا تمزن دوك السمرنا يدغ خصنا نحاول ما امكن ان يتفوز انا انكسد يدغ لك لا غير لن يغفون يعني التربت جدا الله ربي تعيش فقيره يا ديادتي تيني خصو يرضى غزاف سو كاينه تربت توجيل خاطر غادي بلا با تموتي مانو خاطر غادي كانت غير في واهلي المعاناه الحياتين ودغن كشخص واهلي الحاجات خاني دغ كان الحياتين عيش الفقر عيش بزاف الحوايج دغي الله يرحم ليكم الوالدين ورزاريتيني وديا من الشهره من الشهره شي غونتي مجد الشهره شي غونتي من الشهره نزات ترغي في الفقراء نادغروني الشهره وسيدي نادغروني يا الشهرة زريغة وانتي تسيدي غير داسيتي غير مرة ديني كان يا الشهرة متى الشهرة قدام ربي متى الشهرة او دغيزو لا تول غدا تيتيني وما حد سون المساكين دايتيني الكختاسيا والله يا وتخنشي تتسيخ تفلاني غردانين وتكخزناقي سزناقي تدروين سدروين تمازير ارض غير سنترا عرمخ
انا ما غمشغوروني يا الفقر العيب عندي يا غورون ونيت ترنغي في المحتاج العيب طبرت يا فون نكين ورغوريتي اي دخ انه كل شيء عيش اختي المرض ورديسي يا ربي العيب يموت يا ودني كي ما نوصل كونسير و 2012 لحمس ندوايا ونكون محسنين يدغ يعاون المحسنين يدغ يعاوننا اللي ندواي ارنت دواي ما اللي ترى ربي دغ يرحمو لنا ورديسي يا ربي العيب عينا غادي يوتن اللي ما يتلا الحالة يا فقيرة قد تتعاونوا قد تتعاينا الماشي زاد تعاونات الحورة ودنك غير سترنا ربي المهم دا تتعاونا دا يستبدا بعدا وفغوا علينا خصنا يد السيارة تيد السيارة غني كدورتيني مداتيني الشهرة غنداتيني عينا غاد فكرة غلط عينا فكرة غلط سولو داتيني اخر مرة يا دياسي ثانية نتصورين سير تصور حرة حريه شخصيه يعجبيه تسير تصورين ويا الكونتينو يعجبها تسير تصورني كورا شي عجب ورنا انت تسير او رسالي تدخل وديان المراه الامازيغيه الحره ورده تسير تصور نسيه يد الكونت الفيسبوك استعقلتي يولفوا 900 وما نعرف شنو هذا 2020 يا تعقلتي ليا من دادي تزدمت هذا 2020 يا تطور الوقت دات نيتي تيك توك دا عند ماس من سن التنيت دينا ما يديس جرون ميتا تصويرات الحمد لله سترغدي ستحرويتين سحروينين ويسترن ورديس نتاع الرا ولا داديس نتي تكسغاميه اذا سكر غير اللايف ورده دي تدي غتكسغاميه غندا تتيني شايف فغنا بريد الحمد لله دادي تدو غتسكر اللايف دات السكر غير فشان الحاله انسانيه دات السكر غير فشان المحتاج يحتاج المساعده الحمد لله الله يرحم لكم الوالدين الله يرحم لكم الوالدين هنايا ونسو كاينه نيتو القبن سحنان بان الله يرحم لكم الوالدين طرعت شويه تحشوما ادلنا انا ونك غريت ما نيتو ضران سنا انا داتيني مدنا انا دات السكرم تحشوما تلحوري الدنيا تخصينا نيتما صراحه راعتي الشعور نزنا تحشوما ولا نكدغنوني سواء كشخص يعني اي غدغرون نستاهل غندغني كنا ربي يجيتي السن ربي قد يجازان نكون قيل خزو ديال ربي سبحانه وتعالى يسقلا المهم ماشي يوكم مدن كلشي دازا هو الخصيات اللي في ان نمدن نمدن دايس كاني مشي يد لاباج ياطنين يعني انا داونيني امدن تقات الله تحشوما دودا غنا يسكرني مشي هاد اختار سورنا هنا غير تيسينا ماشي غير في لاين كيواطون واش كوا دغي قويت المراه المغربيه يقول المراه الامازيغيه يعني ورنا دات في الصدق اسكن ان شاء الله تقديتو يسكريان اللايف سي فرنسا قد يسيليني تسنيد المحامي سي الرباط اسكاي العشرة نقيط ما ديس تفرج مي لاباج نمجدي احمد المهم قد تزر من كل شيء فداد ولكن نيتسن انت تيجي سكرنا لاسباب الشهرة نمي شهرة ندات الترغيف المساكين ناض غروني الشهرة ميدا دي تدو غتسكر اللايف غير في المساكين يزيد ناض غروني يعني كوس نسترد غير نياتي يزيد بنادم يطغن الخير يزيد بنادم يتدون ادي الترغيف يا المسكين ادي فغد انا سنيني سعده تيضغن بنات ما تحتاج عندات لحمه يتشغل عندات لحمه سيداوا ناض غروني يعني كوس نستر مدة لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل